bölümümüzde son bölümümüzde Kur'an ahlakıyla bezenmiş son incimizde Yaşıkları çelik çomak oynarken Yasin Suresi'ni ezberlemekten imtina edip mırın kırın ederken o gecenin seher vaktinde uykusunu ahlakına feda eden hafızımız آمين أحمد سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله سبحان الله والحمد لله ولا Hocamızda arkadaşın kağıdı yok. Birinci soru. Nisan suresi 52-56. ayetler. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا. أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما فمنهم من آمن به ومنهم وكفى بجهنم سعيرا ان الذين كفروا باياتنا سوف نسلم يوسف سورة 68-72 بسم الله الرحمن الرحيم وَلَمَّا دَخَلُوا مِنْ حَيْثُ أَمَرَهُمْ أَبُوهُمْ مَا كَانَ يُغْنِيَ عَنْهُمْ مِنَ اللَّهِ مِنْ شَيْءٍ إِلَّا حَاجَةً فِي نَفْسٍ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وَلَمَّا دَخَلُوا مِنْ حَيْثُ أَمَرَهُمْ أَبُوهُمْ يعقوب قضاها وإنه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعلمون فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في ريحهم دلوا علي Mücadele Suresi, 5-7. sayfa, ayetler. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yuhaddûn Allah ve Resûlühü kübitü kemâ kübiten lezîne min gablihî. Eûzü billâhi minesseyğânirrazîm. İnnellezîne yuhaddûn Allah ve Resûlühü.